हाँ जी, सूरह ज़ुहा पेश करेंगे मोहम्मद अहमद बिन इसाक। والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى خير لك من الدنيا ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك آئلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق